Bonjour et bienvenue. أما كاد تواليم في الموديل هاد نخدم أساقي ذا الموديل كورساج كروازي. تبع مثل لا فيديو أنا لافان تواليم ثمشاتي نخدم. تزوارا نطراسي لو كورساج دو باز. نخدم لا ليني ديبول، لا ليني دي مونشور، لا ليني دو تاي. سي لا لين ديبول عندما لا لين دي مونشور غادي نصوب 22 نخدم اون ليني. سي لا لين ديبول عندما لا لين دو تاي نصوب 40. في لا لين دي مونشور غنخدم لا ميزور نتاع يمكنني ذاكي 26 ونمثي على حساب لا تاي نكونت. دي لا تاي نخدم 25 بلس 1 سنتيمتر فالور دو كوتور. نسملي لي دو بوين غنخدم الميليو هاد نكشم دو 2 سنتيمتر وثيد نطراسي اماكا تتواليمت. غنطراسي لي مونشور اسنفك لا فورم. سي ليبول هاد نصوب دو 1,5. سي لا لين ديبول هاد نصوب 1,5. غنطراسي ليبول. وأكيد الكورساج دو دوفون للزداد. وعندنا ليس 4 سنتيمتر ديال الكوتي. أكيد نخدم اون اروندي ان اروندي بلوتو. أكيد نيزم واد نوال. واقي إذا الكورساج دو دوفون ثورا نطراسي لو كروازمون. غنختار يون يار لي كوتي من الكورساج. سي لا ليني دو تاي عندنا لي دو 3 لا 4 سنتيمتر. غنخدم البوان. البوان ني اثناوي على ليني ديبول سي الكوتي لونكولور اماكا ادواليم في لا فيديو. هكاكي غنطراسي اون ليني ومن بعد اتيد نهزم. وقبل كان هذا يزما لو دوفون هاد طراسي غيس لو دون لو دو بلوتو لو دوفون تسرسغ في البابيي ما كدوالامت اسرنو 3 4 سنتيمتر au niveau de l'épaule. لا فالور هاكي زمرات تلحق مات 4 سنتيمتر ما الا لا بيرسون ني زورث اكس اكس ال. سينون ذي الكاياكي نسخمم 3 سنتيمتر سي بون. اساكي بازي غاف لو كروازمون ديال لا فيديو تيدوني اختي تفهمها غير راني 3 سنتيمتر هاكي ديال الكورساج دو دو. هاد فيريفيير لي 7 سنتيمتر ني لونكولور
وسعاودة أذ تراسيغ. أذ تراسيغ لي مونشور. أذ تراسيغ لو كورساج أم الدوفون. ليبول كانو من هنا 3 سنتيمتر. أفيد يزما واد نوغال. ثورا أنيزم لو كروازمون ني وتيدني سكلين. أثن نوليد دو 4 سنتيمتر. سي لا ليني دو طاي الماذ 4 سنتيمتر. ان تراسي لا ليني ألما ليبول ألما ذ البواني لونكوليور دي لا ليني ديبول. أما كتسواليمث ان تراسي اون ليني تيدنيزم. واقي لو كروازمون واقي ذو النفس صافي لو باترون ياقي أذيلين سين إلا قاذيلين سين 6. ذينا دواليم ثمان عدي أثيد نقزم سفلا من الكتان. أنا عدي أثيد نقزم واد نوال. أما كدوالام فيه نبلاصي لي باترون سفلا من الكتان. الكتان نيو على عفسين انطراسي واد نيزم. لو دو نسرسيه في لابليورني باسكو سعر الخياطة. أثن نطراسي وثني تنيزم. أما كدوالام فيه نيزمي ثنيد واقي إذ لو دوفون واقي إذ لو دوفون 2 بياس أذ مكروازينت. أذ مكروازينت أما كتسواليمث. أثن تطفن سلي زيبانغ ناقص الخيط وكسارني ذينا عاس تخدممت لوغلي. فوالا قلبغ تيدي وكنا تيدوالي مثل أكني لها. هثاني تباند لو كروازمون. Regarde le but la vidéo possède c'est le corsage croisé. من بعد ما تتخابر خماس لوغلي خابغ فيد طبغ فيد وكسر نيس الخياطة وكنو تسميار والنارا ما كتسواليمت لوغلي طفغ وكساراكي او نيفو د لا طاي خماس اون ديكوراسيون نختار الموتيفاكي كون خمتاسايني كنتي هوانا زمرمت تجم تاكني ومن بعد تكملها تسمليله نتاذ لو دو هاد كملا باقا ندور ثاقيا هاد السمليله وادوغالا غوركنت. جيسبيغ تفهمت امي كرا تراسيمت لو كورساج كروازي واقي تاقيد لا فيديو بوساقي مكيني هاد روحها غتزيد كملا وادوغالا غوركنت.
le montage des manches, le montage de la jupe sauf là le corsage croisé داين ورادو غادا في لي فيديو نظن سوطاس لي ديتاي ماذا ساقي بازيغ كان في لو كروازمون ياقي جيسبيغ عتيلي فهمتد لا لوسون بوساقي ما تعجبك تيد لا فيديو خمم ثاس لايك خمم ثد لي كومونتير ما كاين تقارا كلاس ابوني سيل فو بلي